So many playing hate niggas trying to sound like us. Say they ready for the blow, but I don't think they know it. Straight to the pits of hell is where them caps go. Well, all you see down, nigga, holler when you see me. And let these devils up, but they ain't finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. I see you when I'm out. Fuck with me if you cross later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. I 500. Bands wanting flashy frames. Bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope king. It seems my main thing was to be major. Paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the earth and 15. They might hold me for a second, but we gon' get me. We got four niggas and low riders and ski masks screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, all eyes on me. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, but keep getting high. Hey, to my man Pac. So much trouble in the world, nigga. Ain't nobody feel your pain. The world's changing every day. Time's moving fast. My girl said I need to raise my home when she laughs. ديدينو صاحبي، السلام عليكم خوتي. Triple B got عزيز Alger Alger ونعمل كاينك تحبوش القدر. got a lot of nerve in my bucket swerve. I'm taking off from the curb. The nervousness neglect made me pack a check. The moment to serve this my wedding paychecks. Like a nice out like nigga, I'm forever ballin'. It ain't right there, it's like triggers and fleas crawling. Sucker ducking زكي خويا Alger. My devotion is at my business, nigga, keep on coasting. When you going out there, you came back, it's lonely, homie. Steady flowing, it's a brain, nigga, still don't know me. It's about the money and this rap shit, this crap shit. It ain't funny, niggas don't even know how to act shit. What can I do, what can I say, is there another way? Listen, shit all day, 24 parlay. My little homie G, can't you see I'm busted free? Niggas can't stand me, all eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, all eyes on me. السلام عليكم l'équipe خوتنا، كاع نشوفوا في ال live هذا وشوفوا في هاد la vidéo. السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله كامل راكم ملاح. Bon نبداو في القضية ديالنا، نبداو في الحكاية ديالنا ديال الحملة الكبيرة هذه اللي بداوها القناة ولا المؤطرين السياسيين على دخلوا في الموسيقى، دخلوا بداو يخرطوا ويحكوا في الموسيقى. شريكي حنا في ال track التالي ديالنا ولا في ال morceau التالي ديالي هذا اللي حطيته في اليوتيوب البارح. بزاف اليوتيوبر، بزاف هادو اللي خاطيهم كاع الموسيقى، دخلوا بداو ينتقدوا، بداو يهضروا، بداو يخرطوا، بداو يريتيريو. هذا كاع كيقصناهم، هذا كاع كيقصدكم. خرجتوا على الموسيقى، بديتوا تحكوا في عفايس، دخلتوا لنا في السياسة، دخلتوا لنا في امور اللي ما تعنيناش حنايا. حنا البارح درت story ووضحت المسالة هذه الناس اللي فاهمه، من جهة من باب احتراماتي، من باب الناس اللي نعرفهم ونعزهم في المغرب. حاجة واحدة اخرى ما يهمني حتى بنادم واحد اخر شريك من الاخر. زيدوا طلعوا مليح باش نبداو نهضروا. انتيك مختار صاحبي les hommes. Bon خوتنا، هذا message للناس اللي تنتقد في مازالت تنتقد في ال miniature هذيك وتهضر وكدايا وحبيت تقسم المغرب وتقسم كدا. علاش شكون انا وزير جغرافيا انا باش نقسم لك المغرب ديالك واسمك؟ قولي فهمني. حنا وزير واسمو انا وزير الدفاع، انا جن كيفاش حنا خريطة برك توشاتكم فهمني. حنا ما درناهاش بنيه ناقصه ولا باش نقسموا المغرب، حنا درناها موسيقى، درنا خريطة المغرب بالعربي كما قرينا عليها. ما تقدرش انت تفرض عليا رايك ولا نفرض عليا رايي نفرضوا عليك، ما تقدرش صاحبي، impossible. انت قريتها في بلادك باللي هذيك الخريطة ما كاش، حنا قريناها باللي كاينه، ما عندهاش علاقة باللي راني نبروفوكي في الشعب. الشعب واش دخلوا في هذه الحكاية، واش دخلوا في الموسيقى؟ انت لقيت فنان يخسر الشعب، يخسر public ديالو فهمني. Est-ce que لقيت فنان يخسر public ديالو؟ وهادي الناس اللي تقول لك ايادي خارجية، اياديك تعرف مزيان، مانيش حاب كاين les familles هنايا، مانيش حاب نخسر. الناس اللي تعرفني وتعرف ال carrière تاعي تعرفني باللي حياتي كاع وانا دوك live حياتنا كاع وحنا نسبوا في الحقره ونسبوا في الظلم. هادي يا روفا يا خو. Bon خوتي، نتوما شغل خريطة خدمها السيد miniature، بعثها لي، مونطيتها مع الغنيه، حطيناها، زعفتو. نبداو نهضرو. دون بيك ديالكم هي بدات حليوه ديالكم، هذاك الحلويات ديالكم، كرما التريكو تاع l'équipe nationale، رمى ال drapeau يا ربك، ماشي رمى، ماشي دير miniature، رمى ال drapeau. ابوكش ما انت ترمي drapeau، راك فاهم؟ ترمي drapeau راهي كبيرة بزاف، ترمي drapeau تاع l'équipe nationale. على ما قدمش الاعتذار ديالو؟ هذه الحاجة الاولى. Les rappeurs ديالكم لم يكلاشيو فينا كاع، الناس اللي تهضر علينا وتسب في الشهداء. انا ابن عائلة ثوريه، انت كي تسب تقول لي جماجم جدك في فرنسا، راك حاب تجيب نقابلك بالورد. حنا مازال كاع ما بديناش نهضروا، راك فاهم؟ دون بيتش ديالكم هذاك اللي دار فيديو يسب في الرئيس ديالنا ويسب في الشهداء ديالنا ويسب في البلاد ويسب في العلم، هذاك واقيل تنبربروا له، نجيو نغنوا له يا الزينة ديري لاتاي. واقيل كونوا شوية موضوعيين، ما نتوما تبليتونا، نتوما هضرتوا علينا. نهار les rappeurs تاعكم يطلبوا السماح ويقدموا الاعتذار من الشهداء اللي ماتوا الله يرحمهم، وهذاك حلويات هذاك يقدم الاعتذار من الشعب الجزائري اللي رمى تريكو تاع l'équipe nationale ديالو، تماك حنا نجيو نقولوا لكم غلطنا، سمحوا لنا، ما عندناش علاقة بالشيء اللي درناه. راك شايف؟ هذه يا شريكي. Mais الانسان كي راهو يفهم ولا يهضر بالظرافه ولا راه حاب يفهم واش كاين ما كاش، ماشي يحب يقول راهو شغل خايف يخسر الشعب. نالبو الشعب هذا اللي ما يفهمش. من الاخر، الناس اللي راهي دير في الحملة هذه ضد الغنية هذه، c'est que حنا الناس اللي قسناهم. حنا ما هضرنا، حنا ما نتوشيوش الشعب، حنا نتوشيو الحقره والظلم والشياطين راهم يحكموا فيكم، والشياطين راهم في الجزائر ولا في ليبيا ولا راهم يتربصوا بكاع المغرب العربي شريك. هذوك هما الناس اللي ما عجبهمش الحال. باش انت تشوف les pages تاع politique كبار في المغرب يهضروا علينا، افهم باللي قسناهم حنا. هذيك موجه شغل الرصاصة اللي تيرينا قاست مليح شريكي، point final، خلاص الحكايه. نتوما النهار تشوف les rappeurs ديالكم يطلبوا السماح ويقدموا الاعتذار على الشهداء ديالنا، وال rappeur ديالكم يقدم الاعتذار على ال drapeau اللي رماه في الارض، تماك نخرجوا حنا ونقدموا الاعتذار ونقولوا سمحوا لنا، حنا ما ندخلوش روحنا في حاجة خاطينا شريكي، راك فاهم؟ ماشي نتوما تيري علينا بالحجر، راك حاب تجي نقابلك بالورد انا اخو، راك فاهم؟ هادي impossible. والحكاية تاع السياسة هادي تاع الاخر، partagea فيديو تاع السياسة عندها 9 شهور من اللي درتو، وقال لك بلي انت بديت السياسة وانت بديت. شريكي، انا ابن عائلة ثوريه، انت وليد لاتشيتشي، ماشي كيف كيف، ماشي كاع كيف كيف، ماشي كاع كيف كيف. انا جدي خاوتو كاع ماتوا مقتولين، ماشي كيف كيف. انت ما عندكش عائلة ثوريه، ما نقدرش نفهمك، راك فاهم؟ كي خرج انت وزير الخارجية ديالكم يهضر على الجماجم تاع الشهداء ديالنا، ومن بعد حابني واقع نجي نقابلكم بالورد، نقابلو بالورد ونقول له خلاص ما bien sûr كي نخرج ونهضر شريكي. هادي يا صاحبي، ان شاء الله ال message يلحق لخاوتنا المغاربه. حنا نفهمناكم، حنا ما درناش بنيه ناقصه، راك فاهم؟ حنا خاوه خاوه، ما عندناش علاقة بالسياسه، ولا حبيتوا تدخلوها في السياسة دخلوها في السياسه، ما عندناش مشكل. حنا رانا حشمانين منكم. كاين différence بين الحشمة وبين واحد راهو غلط هكذا. نهار les rappeurs ديالكم يقدموا الاعتذار للشعب الجزائري، راك شايف، والشهداء ديالنا اللي ماتوا، تماك نخرجوا حنا بفيديو ونقدموا الاعتذار، راك فاهم؟ نتوما حبيتوها هكذا خلوها هكذا، حنا ما درناش بنيه ناقصه. بصح نتوما الا حابينوها حرب خليها في الحرب صاحبي، واخرجوا شجعانكم، راك فاهم؟ حنا نهضروا مع الناس الفاهمه. انت باش ترمي drapeau تاع l'équipe nationale هذيك تخلصها غالية بزاف بزاف يا صاحبي، باش تخلصها غاليه، تخلصها غالية بزاف. هذاك ال geste راح تخلصو غالي بزاف صديقي، بالاخر شريكي. هكذا خوتنا، ان شاء الله يكون الحق ال message. والناس اللي يتبلبلوا كدا حب يقسم المغرب وحب يقسم كدا، لا كريستوف كولومبوس انا ولا اسمه انا باش نجي نقسم لك المغرب ديالك ولا. حنا الناس سامعين الله يبهمنا، حنا شريكي نهضروا موسيقى نهضروا game. الا rappeur دار لكم هكذا سماكم بينتو بلي نتوما ضعاف بزاف شريكي. انا rappeur، انا ماشي سياسي ولا. الا ناقصناكم بعفسه صغيرة هكذاك بينتو ال point faible ديالكم وبينتو. حتى انا دوك نبارطاجي لك story تاع القبايل، drapeau تاع القبايل complet، نحطوا لك story، راك فاهم؟ ورا المشكل انتم عندكم عقده من هاد الامور. حنا قبايل ولا حنا كيف كيف، القبايل هوية، راك فاهم؟ حنا هويتنا قبايل، ومن بعد ما عندهاش علاقة هادي. قسناكم واحد اللي يزعف ويبين باللي زعف هو اللي خسر شريكي. هادي هي، هادي واش كاين. راك فاهم؟ نتوما حبيتوا تكبروا الحكايه، حبيتوا ترجعوها شغل قضية وطنية والتراب وكذا. هادو كاع les rappeurs اللي يخدموا مع ال système واللي عندهم les contacts مع les pages تاع politique ديالكم، هما اللي حبوا يديروا الحملة هذه باش يدوروا عليا ال public ديالي. والناس الاحرار اللي انبها الضمير وعلى بالها مليح واش كنت نهضر، هذوك هما الناس الفاهمين. اما الناس الاخرين ما عندناش علاقة معاهم، هذوك همين الني دي دي تشي، ما عندناش علاقة بهم هذوك خو. هكذا خو، نهار les rappeurs ديالكم يقدموا الاعتذار للشعب الجزائري على الكلام اللي كنتوا تهضروا فيه على الجماجم وتهضروا على l'équipe nationale، ترمي tricot drapeau، انت ترمي drapeau يا ربك، انت ترمي drapeau. هادي شغل مازال كاع ما بديناش نلعبوا معاكم، كاع مازال كاع ما بديناش نلعبوا معاكم. لو يقول لك هذا تابع ال AG، هذيك تجي لك تقول لك تابع ليها، تنتف لي انت وياها باش تفهم من الاخر، باش نجيك من التالي شريكي، راك فاهم؟ تاك تخلط في ال drapeau، قلت لك اللي يبيع اللبن ويكلاشيك. هكذا نهار les rappeurs ديالكم يقدموا الاعتذار من الشهداء والجماجم ويقدموا الاعتذار على ال drapeau اللي رميتوه، تماك نقدروا نعالجوا الوضعية بيناتنا. هكذا والله يا خو، هادي يا خويا رؤوف، حنا كون جيناكم وكنت تهضروا نتوما كون راني نغني مع ريك روس وكذا. واش بيك يا وسمك، واش بيك؟ الله يهديك يا الحاج. الضعف ديالكم ما تقدروش تدخلوا الناس هادي في هادي خو. راني نهضر مع الناس اللي ترفد كذا منا من هنا، من الناس الاحرار تحية كبيرة ليها من الجزائر ولا المغرب ولا ليبيا، تحية لكاع الناس الاحرار خويا. هادي هي. mais question principe، انت كي تسب الشهداء ولا تقول لي الشهداء في المتحف، حنا هما يا خو هما داروا لنا متحف، المتحف اللي من يديروه للرجال، راك فاهم؟ متحف اللي من يديروه العباد الرجال، واحد راجل كدا شغل يتشوكاو منه، واحد شغل phénomène يديروا له متحف، parce que هذا السيد ماشي normal، راك فاهم؟ انا بصفتي حفيد شهيد، ديك تقول لي جمجمه تاعك روح جيبها من فرنسا، راك هضرت هضره ماشي كاع في بلاصتها خويا. نهار تقدم الاعتذار ديالك حنا نقدموا الاعتذار ديالنا، وراك تعرف الكود شغل تماك تحبس، وحنا نوضحوا هاد الامور للناس الاحرار اللي دائما يهضروا معايا، يبعثوا لي les messages انتيك. انا même كي يكون عندي واحد مغربي واحد يهضر معايا بالقدر، نقدر n'éviter بزاف امور على جال هذاك الواحد، باش تفهم مليح شنو يحب العقل. وحنا مازال كاع ما بديناش نلعبوا، هادو بدا الماتش هكذا خو. انا راني كما يقولوا راني نشوف نهار نشوف اعتذارات من الفنانين ديالكم اجل ال drapeau اللي رمى هذاك ال junkie ال crack هذاك، وكي نشوف هذاك اللحاس ديالكم تاني اللي كان يهضر على تبون. انا ما عنديش علاقة بتبون، بصح انت اسم تبون ما عنديش علاقة به، بصح انت كي تهضر على رئيس دولة راك تقيسني، انت كي تسب لي الرئيس ديالي، تسب لي الجيش ديالي، تسب لي الشهداء ديالي، حابني نجي نقابلك بالورد نقول لك يعطيك الصحة، فاهمني هاي فاهمني. راه يا وسمك راه الله يهديك، راه كيما حبيتو وين حبيتو، راك فاهم؟ حنا نهضروا مع الناس الفاهمه، من الناس اللي ما عندناش علاقة بهم الله يسهل عليهم. نهار تقدموا الاعتذارات تاعكم تلقاونا حنا تنرجل معاكم. حاجة واحدة اخرى، your hand fuck you.